أنا تزوجت ب2015. فزوجي توفى بعد مرور سنة. من زواجك. فكل ما يتقدم لي شخص أنا أرفضه، يعني ما أقدر أتقبل أي شخص بحياتي، رغم أنه أنا صار لي أرملة 6 سنوات. وعندي طفلة وأهلي قاسين علي، بس كل ما يتقدم لي شخص أرفضه، لأن أحبه وأتمنى يعني أنه رب العالمين أنه يرجع لو لحظة واحدة، يعني بس لحظة واحدة يرجع زوجي، بس أقول له يعني أنا انكسرت بدونك، وصرت يتيمة بدونك، وصرت بدون أهل بدونك. يعني رغم ما انه هو يعني من ميت. يعني عشت وياه بس سنة واحدة، بس هاي السنة عوضني عن الدنيا كلها. وأتمنى، ولحد هالساعة أني من قالوا لي توفى زوجك انصدمت، يعني ما أصدق، لحد هاي الساعة ما أصدق إن زوجي متوفي، فأتمنى يعني إنه.